ولذا أدعو الطالب محسن محمد رضوان السلفي فلتتفضل مشكورا. وهذه الطالبة تخطب أمامنا باللغة الأردية فلتتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. جناب صدر مجلس، مہمانان اعزام، مشفق اساتذہ کرام، جملہ معلمین و معلمات اور میری پیاری مشفقہ و محسنہ بہنوں، آج کے اس بزم سعید میں آپ سب کے سامنے وقت کے متعلق چند باتیں رکھنا چاہتی ہوں۔ محترم سامعین و سامعات، وقت اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ تمام نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ہے۔ اس کی اہمیت و افادیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ دنیا میں بسنے والے انسان، چاہے مومن ہو یا کافر، مرد ہو یا عورت، بوڑھا ہو یا جوان، بادشاہ ہو یا امیر، فقیر ہو یا غریب، ہر ایک کو وقت اللہ تعالیٰ نے یکساں عطا فرمایا ہے۔ تاریخ شاہد ہے کہ تمام ادیان و مذاہب کو جس طرح موت کے برحق ہونے پر اختلاف نہیں، اسی طرح وقت کا انسان کو یکساں ملنے پر اختلاف نہیں ہو سکتا۔ محترم سامعین و سامعات، وقت کی قدر کیجیے، کیونکہ وقت دولت ہے، وقت زندگی ہے، وقت ایک بیش قیمتی سرمایہ ہے، وقت علم و عمل ہے، وقت ایک ایسے دہلیز ہے جس پر بیٹھ کر انسان اپنی تقدیر کا رونا روتا ہے۔ وقت ایک اجنبی پرندہ ہے جو اگر ہاتھ سے نکل جائے تو کبھی واپس نہیں آتا۔ دنیا کی ہر چیز ضائع ہونے کے بعد دوبارہ اس کا حصول ممکن ہے، لیکن ضائع شدہ وقت کا حصول ناممکن ہے۔ ملت اسلامیہ کے دھڑکتے دلوں، دنیا میں وقت سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں ہے، چاہے وہ ہیرے جواہرات ہی کیوں نہ ہو۔ اگر آپ دنیا کی ساری دولت خرچ کر دیں پھر بھی وقت کو خرید نہیں سکتے۔ وقت کے سلسلے میں کہا جاتا ہے الوقت اثمن من الذهب، وقت سونے سے بھی قیمتی ہے۔ جو لوگ وقت کی قدر کرتے ہیں وہ دنیا میں بڑے سے بڑے کام سر انجام دیتے ہیں اور انہیں دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ ایک حدیث میں عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ۔ اسی طرح ایک عربی زبان کا مشہور مقولہ ہے الوقت کالسیف ان لم تقطعه قطعک۔ وقت اس تلوار کی مانند ہے کہ اگر تم اسے نہیں کاٹو گے تو تم کو کاٹ دے گی۔ اور فی الوقت ہمارے معاشرے کی یہی روش ہے کہ ہم سب اس تلوار کے ہاتھوں کٹتے چلے آ رہے ہیں، باوجود یہ کہ ہمارے پاس اس کو کاٹنے کی صلاحیت بدرجہ اولیٰ موجود ہے۔ وقت کی تنظیم و ترتیب پر گفتگو کرتے وقت ذہن میں یہ سوال ضرور ابھرتا ہے کہ وقت کی ترتیب و تنظیم کیوں ضروری ہے؟ کہ اس کے بغیر کوئی ترقی کی بلندیوں کو نہیں پہنچا؟ آخر اس امر پر اتنا زور کیوں دیا جاتا ہے؟ ان سب کا جواب یہ ہے کہ وقت کی ترتیب و تنظیم ہی ہمارے خوف کو شرمندہ تعبیر کرا سکتی ہے۔ اسی طرح قرآن حکیم میں اللہ رب العزت نے زمانے کی مختلف رنگوں کی قسم کھائی ہے، اور اللہ کی قسم کا اپنا الگ امتیاز ہے جو مقسوم علی کی اہمیت پر دلالت کرتا ہے، جیسے والفجر وليال عشر والضحى والليل اذا سجى والعصر والليل اذا يغشى۔ مذکورہ والا آیات میں جن چیزوں کی قسم کھائی گئی ہے وہ مختلف اوقات ہے، پھر دن و رات کی قسم کھائی جو کہ وقت کی اہمیت پر سراسر دال ہے۔ محترم سامعین و سامعات، آج ہمارے نوجوانوں نے وقت کو ٹیلی ویژن، عشق و محبت، مار دھاڑ، قتل و غارت گیری، زنا کاری، شراب نوشی میں ضائع کر دیتے ہیں۔ بہت سے نوجوان تو ایسے ہی جو لہو لعب، عیاشی فحاشی کے غیر معمولی جنون میں غرق ہو چکے ہیں۔ اسی طرح ہمارے نوجوان وقت کو نہ سمجھتے ہوئے کھیل کود، اسپورٹس، گیم، موبائل کو سے بڑھ کر نعمت خیال کرتے ہیں۔ حد تو یہ ہے کہ ہمارے نوجوان ہوٹلوں میں، گلی کوچوں میں، دکانوں میں اکٹھا ہوتے ہیں اور دوسروں کی غیبت کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ ہماری ماں بہنوں نے بھی
अपने अपने घरों में दूसरे अफराद की चुगलखोरी और नुक्ताचीनी में वक्त को सर्फ कर देते हैं। मुहतरम सामीन व सामियात, जो वक्त हमारा गुजरता जा रहा है यकीनन वो हमें मौत से करीब करता जा रहा है, इसलिए हमें वक्त को सही काम में सर्फ करने की अजहद जरूरत है। वक्त का सही इस्तेमाल करने के लिए हमें अपना मुहासबा करना होगा। अगर हमारा वक्त सही जगह इस्तेमाल हो रहा है तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, और अगर गलत जगह इस्तेमाल हो रहा है तो उससे बचने का आज़म करना चाहिए। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबों को वक्त को ज़ाया करने से बचाए और वक्त की सही जगह में इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन व अहसनल जज़ा। وبعد ذلك تأتي أمامنا الطالبة مكرمة بنت عبد المالك السلفي، وهي تخطب أمامنا باللغة العربية وعنوانها مكانة المرأة في الإسلام، فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة راعية في بيت زوجها مسؤولة عن رعيتها، وأوجب على الزوج نفقتها وكسوتها بالمعروف. أما بعد، رئيس الحفل المؤقر وضيفنا الكرام وأساتذة الأعزة وأخواتي في الجامعة، إني أريد أن ألقي بينكم خطبة مختصرة حول الموضوع مكانة المرأة في الإسلام. كي تعرفوا بذلك جيدا مكانة المرأة قبل الإسلام وفي الإسلام وفي المجتمع الغربي المعاصر. فلا يخفى على دارس تاريخ العصر الجاهلي قبل الإسلام أن المرأة في عهد ما قبل الإسلام في أغلب الأمم كانت تعيش فترة عصيبة، خصوصا في المجتمع الغربي، حيث كانوا يكرهون ولادتها، فمنهم من كان يدفنها وهي حية حتى تموت تحت التراب، ومنهم من يتركها في حياة الذل والمهانة، كما قال تعالى: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتبرأ من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب، ألا ساء ما يحكمون. وقال الله تعالى: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. أيتها الأخوات، أود الآن أن أستلفت انتباهاتكم إلى أن الإسلام هو أول دين صان كرامة المرأة، وأعطاها حقوقا موفرة، وأسمع مكانتها، وأعظم شأنها، ورفع المظالم عنها، وأعلنها اعتبارها في الإنسانية في التاريخ البشري. لم يسبق إلى بيان ذلك دين من الأديان والملل، كما قال تعالى: يا أيها الناس فذكر سبحانه أنها شركة الرجل في مبدأ الإنسانية، كما هي شركة الرجل في الثواب والعقاب على الأمل. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وحرم سبحانه أن اعتبار المرأة من جملة موروثات الزوج الميت، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها، فضمن لها استقلال شخصيتها وجعلها وارثة لا موروثة، وجعل المرأة حقا في الميراث من مال قريبها. فقال تعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وقال الله تعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، إلى آخر ما جاء في توريث المرأة أما وبنتا وأختا وزوجة. وفي مجال الزوجية حصر الله الزواج على أربع حدا أعلى بشرط القيام بالعدل المستطاع، وأرجى معاشرتهن بالمعروف. وقال تعالى:
وجعل الصداقة حقا لها وأمر بإعطائها إياه كاملا إلا ما صلحت به أو طيب بنفس، فقال: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وجعله الله راعية آمرة ناهية في بيت زوجها أمينة على أولادها. قال صلى الله عليه وسلم: المرأة راعية في بيت زوجها مسؤولة عن رعيتها، وأوجب على الزوج نفقتها وكسوتها بالمعروف. أيها الحضور، إذا درستم أحوال المرأة وأوضاعها في المجتمع الغربي تجدون أن المرأة فقد كرامتها وعفتها ووقارها وحشمتها وتجردت عن الأدب والحياء والأخلاق الفاضلة، وتجدونها خارجة من بيتها تشارك الرجال في أعمالهم جنبا إلى جنب، وتخدم الرجال ممرضة في المستشفى أو مضيفة في الطائرات أو مدرسة في فصول الدراسة المختلفة أو ممثلة أو مسرحة. هل هذه هي الكرامة؟ وهل هذه هي العفة؟ وهل هذه الحريات النافعة للمرأة التي أعطتها القوانين الغربية الوضعية الخاطئة القاصرة التي تدعي أنها هي حامية الحقوق وحافظة العفة والكرامة ومقرة الأمن والسلام؟ وفقنا الله تعالى جميعا لفهم توجيهات الدين فهما صحيحا ومعرفة تعليماته. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. وبعد ذلك خطبة أخرى باللغة العربية، وهي تخطب الطالبة عائشة أجمل غوهر المدني، فلتتفضل مشكورة إلى المنصة. السلام عليكم. حامدا ومصليا أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، ضيوفنا الكرام، أساتذتي الأجلة وأخواتي الحبيبات، أريد أن ألقي أمامكم خطبتنا اليوم في موضوع أهمية التوحيد. إخواني وأخواتي في الله، لا شك في أن التوحيد كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام وسعادة الإنسان وبراءة من الشرك ونجاة من النار، ومعناه الإيمان بوحدانية الله عز وجل في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته لا شريك له في ملكه وتدبيره، وأن الله عز وجل هو المستحق للعبادة وحده. ومن المعلوم أن الله عز وجل خلق الخلق وأرسل الأنبياء والرسل من أجل عبادته وتوحيده، كما قال عز وجل: وما أرسلنا من رسول من قبلك إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والتوحيد الذي تعبر عنه كلمة لا إله إلا الله بمعانيها وشروطها هو أول وأعظم واجب على العباد، وهو أول ما ندعو الناس إليه، كما روى عبد الله بن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ بن جبل لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل إلى نحو أهل اليمن، قال له: إنك تقدم على قوم من أهل الكتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه أن يوحدوا الله عز وجل، فإذا عرفوا ذلك فأخبرهم بأن الله قد فرض عليهم 5 صلوات في يوم وليلة. رواه البخاري. ويربي الرسول صلى الله عليه وسلم أتباعه على التوحيد منذ الصغر، فيقول لابن عمه عبد الله بن عباس رضي الله عنه، فعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. طبعت الأقلام وجفت الصحف. إن التوحيد أهميته بالغة وفضائله عظيمة وثمراته كثيرة في الدنيا والآخرة، وهو حق الله الأعظم على عباده، كما قال تعالى:
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ قال الله ورسوله أعلم. قال: أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. قال: أتدري ما حقهم عليه؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: أن لا يعذبهم. رواه البخاري. من أجل وأعظم ثمرات التوحيد أن الله عز وجل جعله شرطا في قبول الأعمال، كما قال تعالى: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ومن أعظم ثمراته أن الله عز وجل جعله شرطا في دخول الجنة ومانعا من الخلود في النار. قال عز وجل: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. إخواني وأخواتي في الله، إن التوحيد وظيفة المسلم في حياته، فيبدأ حياته بالتوحيد وبالدعوة إلى التوحيد، لأن التوحيد يوحد المؤمنين. وأخيرا نسأل الله عز وجل أن يجعل التوحيد آخر كلامنا وينفعنا بما فيه خيرنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاك الله. ضيوفنا الكرام، هذه عدة نماذج من نشاطات جامعتنا، والنماذج كثيرة، ولكن اكتفينا بهذه النماذج نظرا إلى